عيسى حياته تعرف ثم مشكلة ديما، الإنسان ما يعرفش ينهي المسيرة متاعه، يعرف كيفاش يبدأ المسيرة متاعه، ما يعرفش معناها كيفاش ينهيها. ديما ناس معناها تنسى روحها في الكرسي، ويحصل من حين لآخر أشياء اللي لأن عيسى حياته قدم الكثير للكرة الإفريقية، معناها في سواء معناها تسيير البطولات الإفريقية، تأهل الأندية المنتخبات الإفريقية، كنا فريق ولينا باثنين ولينا بخمسة ومطالبين زيادة، لكن جاء وقت اللي كارو هو وحده معناها خلى البلاصة لغيره.